البنات، اهلا بكم من جديد في القناه ديالي شارلون اورينتال 1. فوالا اليوم فيديو اللي كنتو بزاف اللي كطلبوه لي شاك جور. كنظن بان كاين اللي دغيا غادي يلقطها، غادي يقول فوالا بور سا. فوالا باش ما نطولش عليكم بزاف، فيديو بور لي دون. فريمون لا ميزير مع لي دون ديالي. عانيت بزاف مع سناني سي سور. هاد الريزولتا اللي كتشوفوا ما جاتش وطاحت بين يوم وليله، سي سور. كانت معاناه في الاول. كنظن بان بزاف ديال البنات كيمروا من هاد المرحله هادي. هو انك تديري تقويم للسنان ديالك. صافي دير لي باغ دونتير بور لي دون. فوالا كانت هذه اول لا ميزير مع سناني. هو انني درتها. وكتعرفوا البنات ملي كديري لي باغ دونتير، هو انك كتجلسي او موان كتجلسي 2 عامين. بلا ما نهضر لكم على النهار الاول كيفاش كتكون ديك لا ميزير، الراس ديالك كيتبغي يطير من بلاصتو. وهادشي كامل البنات سي سور تنعاني، ولا فام فريمون كتعاني باش تكون بال، باش تكون توب. يعني دائما كتحاول تقلب على واحد ليماج. سامحوا لي لا غادي نطول عليكم شويه، ولكن بغيت فريمون نبدا معكم لي زيتاب باش وصلت لهاد الريزولتا اللي كتشوفوا، واللي انا متفقه معكم. سي مانيفيك انك تشوفي سنانك هكا بويض، تشوفي سنانك مقادين، تشوفي سنانك. سي سور بزاف ديال البنات كيحلموا بهذا الشكل هذا. جوست باش نكون معكم اونيت غادي نقول لكم لي زيتاب كاملين. سي سور انا ما غاديش نخبي عليكم حتى شي حاجه. فوالا كانوا لي باك دونتير في الاول. اون فيت درتهم دو ماشوار. تيقوا بيا الثقل اللي تيكون عندك سنان كنتي دايره هذوك لي باك دونتير. حيت لي باك دونتير فريمون النتيجه كانت غزاله مانيفيك بور لي دون اللي كانوا عندي هنايا، لي دون انتيريور. كانت فريمون النتيجه غزاله سي سور. لا ماشوار ديالي سوبيريور اللي الفوق، النتيجه كانت ماشي فريمون ماشي توب كوم لا ماشوار انتيريور. علاش؟ ديجا كان عندي لو مونك ديال لي دون. جو كخوا لي كانين كانوا ناقصين عندي من لي دو كوتي، سكيفي ان لي دون فاسيلمون كيعاودوا يتحركوا من بعد ملي كتحيدي لي باك دونتير. كيكون واحد لو فيل اللي كيفيكسي لك هذاك لو طرافاي كامل اللي درتي عند لا فام. هو انها كتبغي تكون بال. كاين بزاف ديال الحوايج في لاتيلي لي ستار ملي تنبقاو نشوفوهم سنانهم، سورتو ملي تيكون عندك ان بتي بروبليم سوا لا كولور ديال لي دون ديالك، سوا انهم مال فورمي هكا، ولا انهم ما قابطينش بلايصهم، ولا هذا حتى انك تكوني فريمون كتكوني جيني انك تهضري مع الناس، انك تكوني هكا اون فاس. مشيت عند ان دونتيست، ان شيروجيان دونتيست، مسيو مغراوي او سونتر فيل ميكناس. اول حاجه دخلت عنده البيرو ديالو، هضرنا بزاف سي سور. انه عطاني الوقت، كان كادو تري اتونسيوني. عطاني الوقت شنو بغيت تو سويت. يمكن لكم تخيلوا شنو غادي نقول. تو سويت بغيت سناني بحال لي ستار. قال لي لي ستار. قلت له وي مي بوركوا با. قال لي شنو بغيتي؟ سناني ما عجبينيش، لا ماشوار سوبيريور ما عجبانيش، كنحس بها خارجه، كنحس بان ماشي هارمونيو مع لا ماشوار انتيريور اي انسي سويت. جيت باش نقول لكم منين حيدت لي باك دونتير، لا ماشوار انتيريور كانت توب، كانت نيكل، كانت بلاصتها. الا با بوجي دوبوي، هي مازال في بلاصتها سي سور. يعني كانت الحاجه الوحيده اللي النتيجه اللي خرجت لي مع لونسيان دونتيست سي سور. مي ابري لا ماشوار سوبيريور كانت كاتاستروفيك خارجه. لي دون ديالي هادو القداميين لي دو هبطوا بزاف. البنات اللي رجعتوا في لي فيديو ديالي القدامين غادي تلقاو هاد المساله هادي. لي دون شويه هابطين لدرجه انني ملي كان بور لو سورير ولا هذا ملي كنكون كنهضر كتشوفوهم بانهم خارجين سي سور هابطين. يعني ما عندهم حتى معنى. سايي بداو تيتحركوا، بداو كيديفورماو، بداو كيخرجوا من بلايصهم. سيتي فريمون كاتاستروفيك. اول حاجه كان ممكن يعني كان خاصني نغيباري هاد لو بروبليم هذا.
فوالا بدينا كنهضروا لقيت بانه لا سول شوز اللي صراحه غادي تكون النتيجه ديالها مزيانه من بعد، هو انني ندير ان بريتش دونتير. فوالا لان كانوا بنات سولوني واش انا دايره لي فاسيت. نو سي با دي فاسيت. دي فاسيت جو كرو ملي كيكونوا لي دون ديالك ديجا قابطين بلاصتهم، ديجا ما عندكش لو بروبليم ديال لي دون كي بوج، دونك ممكن ديري لي فاسيت، هما سون موان شير كو لو بريتش دونتير. فوالا هذا اللي كتشوفوا البنات عندي هنايا الفوق سي ان بريتش دونتير. سي سور انكم غادي تشوفوا لي فوتو افون اي ابري. فري سا كوت شير سي سور البنات، ما يمكنليش نخبي عليكم هذه المساله، جو سوي اونيت معكم. سا كوت شير، ماشي شي حاجه اللي جات بيني وموليدا. mon mari surtout, j'aime plus que tout, il a vraiment économisé pour ça لانه شاف بان ça c'est un problème وغادي يكون encore plus grave من بعد. à peu près كتوصلي حتى ل 20 000 dirhams. oui ممكن توصلي لها فاسيلمون. مي سا ديبون على ليطا ديال سنانك، سا ديبون واش عندك لي مونك ديال لي دون، سوا لي كانين سوا لي مولير، جو سي با. سا ديبون اوسي ديال شنو نتي كتنتظري من داك لو دونتيست. يعني العمليه كانت تقريبا قطات ليا 6 موا جو كخوا، 6 موا ا 7 موا. سي سور انك ما كتخلصيش لا سوم كلها تو سويت، سي سور كاينين دي بوسيبيليتي انك كتخلصي بارتي كوم سا d'après les moyens ديالك. ça c'est clair. c'est vrai كانت بزاف ديال الفلوس avec les manques اللي عندي ديال les dents. il faut retailler les dents, il faut faire plein de travail. كيقبط لك les empreintes باش يدير لك البريتش ديالك اللي غادي يكون harmonieux c'est sûr مع كلشي. les petits détails, vraiment le moindre petit détail, tout est calculé, tout est vraiment c'est un travail de top, c'est sûr. alors تجي المرحله الاخيره اللي كتكون فيها انك كديري لو بريتش. اتونسيون ملي كتكوني كتغوتايي لي دون ديالك، ملي كيكون كيصايب لك لي دون ديالك تيغوتايي لي دون ديالك، كيكون عندك ان بريتش بروفيزوار فوالا كديريه باش ما كتبقايش جالسه بحال يرتلها حتى كتجي ديك المرحله وكديري لو بريتش ديالك تتركبيه. سي سور ماشي ديفينيتيفمون لان كيخلي لك كيلكو جور هكا كتيستي، كتشوفي راسك في الماكله في الدي واش تيعجبك راسك ما تيعجبكش. اتونسيون قبل ما كديري لو بريتش كتجي واحد المرحله اللي هي مهمه البنات، هو انه تيعطيك تختاري لا كولور ديال لي دون ديالك. تخيلوا معايا المساله هذه كيفاش كتجي غزاله، هو انك كتشوفي لي دون ديالك كيفاش بغيتيهم يكونوا بويض بحال داكشي اللي كنشوفو في لا تيلي ديال لي ستار، ولا شي حاجه اللي هي ريزونابل كتبقاي ريزونابل. دونك دي دون اللي يكونوا هكا يكونوا هارمونيو مع لو فيزاج ديالنا، مع لا كولور ديال لا بو ديالنا، مع بوتيتر انا كان عندي ان بتي بروبليم، هو ان لي دون ديالي ما غاديش ندير لهم لو بريتش، دونك ما غاديش نختار لا كولور لتحت لا ماشوار انتيريور جوست لا ماشوار سوبيريور. الوغ كنت ضروري خاصني نبقى نكون ان بو رياليست كوا، لا كولور الفوق تكون بحال لا كولور لتحت سي سور. الوغ ما اختاريناش شي كولور اللي هي فلاغرونت كيف ما كتشوفوا، لا كولور هي عاديه. الوغ لو بريتش دونتير كديري ان سياج، كتشوفي كتيستي بوندون اون سيمين دو سيمين كوم سا، حتى كتقولي واو سي بون صافي. الوغ ترجعي كتبقى لا ديرنيير ايتاب هو انك كيفيكسي لك داك لو بريتش. سي ان بريتش دونتير اون سيراميك فيكس سا سي سور، لان كي تو باي با بوكو دارجون كتخلصيش بزاف ديال الفلوس باش من بعد يبقى داكشي كيتحرك ولا هادي نو، سي كيلكو شوز دو فيكس اللي كيتفيكسا بور لا في.